أهلا بكم مشاهدينا من جديد. الشخير مشكلة تصيب معظم البالغين، والشخص الذي يشخر لا يشعر بأنه يشخر إلا حين يكون الشخير مترافقا بنوم غير مريح أو اختناق في الليل، أو حتى في بعض الأحيان الإرهاق الشديد. ولكن اليوم سنتحدث عن أدوات أو علاجات بسيطة قد تساهم في التخفيف من المشكلة. نتعرف عليها الآن مع دكتور أيمن فريحات، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة. صباح الخير دكتور. طيب قبل ما نتحدث بالطبع عن بعض العلاجات الموجودة في أغلب الصيدليات، يعني خلينا نتحدث عن بعض الناس اللي بيعملوا سيمفونيات شخير وبعدين يصحوا الصباح ويقولوا لا أنا ما شخر. كيف ممكن اكتشاف هالمشكلة؟ معظمهم بنكروا. صح، الإنكار سيد ما في دليل. لما يقول شخير بيقول زئير، ببطل يقول شخير مشان يخليها. هو فعلا بنكروا كلهم. بتلاقي الشريك او الزوجه هي اللي بتقول له في عنده شخير، وبدنا مرات نثبت له انه هي بيشخر، ومرات بنخاف يكون الشخير يصاحبه انحباس في النفس. ففي جهاز صغير قد حجم الموبايل، هذا الجهاز بنام المريض عليه، مربوط بيكون بحزام على بطنه وصدره، وموصول في اصبعه مشان يقيس نسبه الاكسجين في الدم، وموصول في الانف تقريبا مشان يشوف قديش بيطلع صوت وقديش نسبه الاكسجين اللي بيطلعها من انفه. طبعا هي هنا الانف. نعم. طبعا انا ما راح استعرض، بس انه بعدين بتنحط في الانف، وهذه بتنحط في الاصبع تقريبا، وهذه بيكون مربوط في حزام على صدره وبطنه، بورجينا كمان حركه النفس عنده. هذه في ثاني يوم الصبح بناخذ تقرير كامل من الجهاز هذا، وبورجينا هذا الجهاز كم مره شخر، قديش شخر، كم مره انقطع نفسه، قديش نسبه الاكسجين في دمه كانت، عدد الريسبيراتوري ريت اللي هي تردد الريسبيريشن التنفس، وبناخذ عليه قرار بعدين شو ينعمل له. لكن هذا بيثبت له تماما انه كان يشخر، وما في داعي ينكر العلاج، لانه هم عم نتغلب في علاجهم. صحيح. لانه بعتبرها مش مشكلته، هي مشكله الشريك اللي معه بالغرفه. فهذول الاشخاص مرات. وفي جهاز ثاني دكتور، هذا الجهاز بعدين لعلاج الشخير. هذا احنا الان دخلنا في العلاج. هذا شخصنا انه عنده شخير وبدوش يسوي عمليه. معظمهم ما بيسوي. احنا شايفين عندك اشياء ثانيه في الطاوله اللي هي تعتبر يمكن علاجات في مثلا الشخير. بدي ابدا بشغله بسيطه بتكون موجوده في كل بيت. يمكن واحد كان طالع رحله في فندق، رايح في سفر، مو شرط يعني يلاقي كل شيء موجود. مرات طابه صغيره زي هيك، زي طابه التنس، بحطها بلزقها في باسر في بيجامه من الخلف ورا ظهره هيك، بحيث لما بده ينام على ظهره، لانه هم معظمهم اللي بيشخروا بيكون بده ينام على ظهره، لما بده ينام على ظهره هاي بتدقر في ظهره، بتصحى او بيقلب على الجنب. فبالتالي هذا يعني انت اللي يشخر يفضل انه لا ينام، ما ينام على جنبه، على جنبه، لانه معظمهم اكثرهم يعني لما يشخر بيكون نايم على ظهره، فهي بتمنعه ينام على ظهره. هذا شيء بسيط موجود في كل مكان بيكون. في اشياء ثانيه بتنباع مثلا في الصيدليات، هذه زي السترابس هذول اللي بنحطوا من الانف من الخارج، بنحط على الانف من الخارج، وهذه بتشد الانف لبرا. ما مدى فعالية هذه في الشخير البسيط والمتوسط بتساعد، وهذول ديسبوزبل، يعني ثاني يوم الصبح برميها، وهات واحده ثانيه كل ليله بيحتاج الشخير. تصلح لاي شخص، لكل الاشخاص يعني؟ تصلح للاشخاص، الرجال والنساء ولاي شخص. اوكي. وما فيه منها ضرر، لكن فعاليتها في الاشخاص اللي بيكون عندهم تسكير كثير ما بتكون غير فعاله، يعني هي للحالات الشخير المتوسطه خلينا نقول والبسيطه، بتساعد كثير. وبالذات هذول بتساعدهم الناس اللي بيسافروا كثير، بيناموا في فنادق، بروحوا مرات طلبه الجامعات اللي بيكونوا نايمين في مثلا 2 في غرفه او 2 في شقه، هذا بيساعدهم شريكه في الغرفه او في الشقه ينام مضبوط. بعدين سهله يعني، حتى لو هو ما حب يحطها شريكه على طول يشيلها هنا ويجبروا فيها يعني. خلصني من شخيرك. الاشياء الثانيه كمان اللي بتساعد، اللي هي مثلا الدايليتر اللي بنحطه داخل المنخار. اوكي. هذه كمان بتساعد انه المنخار يضله مدفوع، هذول فاتحين فتحات الانف، بنحط داخل المنخار وبتساعده يتنفس وهو نايم فيها. بس ما بتاثر على التنفس ابدا، مريحه. اذا بتحب تجربي هاي معقمه كمان. لا يعني هاي انا بجرب اللي من برا، اللي من جوا صعب شويه. هاي بعدين بجربها. طيب مصره يعني، راغده انه اجربها. طبعا البروديوسر اوكي. شكرا، عم تضحكوا علي. طيب كيف حست؟ نفس احسن؟ والله واو. والله انا عندي رشح، بس ساعدتني. انا رح اكمل البرنامج فيها. كمل. من الاشياء الثانيه كمان اللي هي مثلا برضه في دايليتر بهالشكل هذا، نفس الطريقه بنحط في داخل الانف، وبساعد انه. ايش الفرق دكتور ما بين شركات مختلفه، لكن الجهتين بتدعم الانف من الداخل. كمان تصلح لكل الاشخاص؟ الاعمار اللي اكثر من اطفال، يعني خلينا نقول 18 فما فوق. بنخاف الاطفال او الاصغار
يستعملوها تأذيهم الكبار عادة. أوكي. وكمان هي للشخير اللي هو المتوسط أو العادي يعني لا تصلح اللي هو عنده شخير زئير زي ما سميته أنا خلاص استخدم هالكلمة. الزئير ما ينفع معه. ما ينفعش الزئير. ما ينفعش. نكمل. الاشياء الثانيه كمان الموجوده على الكاونتر هذه برضه اللي هي الفلتر. مرات كثير بيكون سبب الشخير اما حساسيه في الجو واحد طلع رحله واما في شغله او كذا. هذه فلتر برضه بنحط في الانف. اوكي. بنحط بالانف وبصفي الهواء اللي فايت، بالتالي حسيت نفسي بهديكي ورده يا رشا يعني مش عارفه ليش يعني انه هي في النهايه فلتر. وهذه كيف تصوريها للكاميرا؟ نفس الطريقه بتنحط بداخل الانف، نفس الطريقه. نفس الفكره؟ نفس الفكره. يعني تشتغل نفس الفكره هي بتصفي الهواء اللي فايت. اذا في منطقه فيها غبار تقريبا نفس الاثنين اللي بيطلعوا في البر في الصحراء، هذه بتخفف الغبار وبالتالي بتخلي نفسه مرتاح اكثر خلال النوم. هذه كلها اشياء بسيطه وفعاله وموجوده في الصيدليات، يعني ما يحتاج حتى زياره طبيب. ما زياره طبيب. طبعا هذا حكينا انه اذا ما بده هو يسوي، يعني مشخص شو سبب الشخير وعارفين شو سبب الشخير، لكن ما بده يسوي اي عمليات او تدخل جراحي، في اشياء تساعد. عفوا يعني هي حل آني، يعني حل مؤقت. نعم. فقط لمنع العرض الشخير، بس ما بيحلوا على المدى البعيد. طبعا هذا مشان بس اللي حوالينا مو مضبوط. مرات كثير كنا نعطيهم سدادات اذان للبارتنر مشان حلوه الفكره. علاج الشخير سدادات اذن للشريك. خلاص يطلع الموضوع. بس كان في لها شروط، مثلا ما يكونش عندهم اطفال صغار، ما يكونش عندهم، لانه بتسكر سمعه تماما وكانت تحل. ومن الاشياء كمان اللي اخيره هذه اللي هي مرات في ما شفتش منها هذه، مثلا في الماوث جارد اللي بنحط في الاسنان بشد الانف. رح نتحدث عنها بس خلينا نخلص في جهاز كده. الجهاز اللي هو سيباب هذا بنحط على الراس وبنحط زي الماسك. انا مش راح هلا نحطه غلب كثير، لكن بنحط زي الماسك اثناء النوم. اثناء النوم مظبوط، ويكون موصول بمشين. طلع قديش شكله بشع وكل شكل، لكن هذا يعني بالنسبه للمريض مهم كثير. مش مريح ابدا. في ناس مرضى بيقدرش ينام بدل ما يحط هذه، لأن هذول الأشخاص اللي عندهم شخير وعندهم انقطاع في النفس بيحتاج أكسجين تحت ضغط عالي، وهذا الضغط بتأمنوا المضخة هذه اللي هون. طيب بس أنا ما فهمت، يعني هي تصلح لمين؟ من هو المريض اللي وعنده انحباس في النفس؟ الشخص اللي بيشخر، يعني هاي اللي هو للزئير، يعني اللي هو خلاص يعني وعنده انحباس في النفس، لازم يكون في عنده كمان انحباس في النفس. مينيموم إذا زئير إنه محتاج هالاختراع. هذه طبعا لها زي هون زي طاقية هيك بتنحط على بس ليش مصعبينها دكتور؟ يعني تو ماتش يعني. هي بالنسبة للي بيعرفها أعرف كيف استعملها تماما. بس دكتور هذه كلها حلول تعتبر مؤقتة. هذه يعتبر من الحلول الدائمة. هذا من الحلول الدائمة. شخص ما بتحمل جسمه عمليات، ما بتحمل علاجات، بيحتاج اكسجين تحت ضغط عالي، الجهاز هذا هو اللي الحل الامثل له. يعني المنخار بالضبط. تمام، هذا هو هيك. تمام. والله حرام الواحد يعني تخيل مثلا يلا تصبح على خير يعني يدخل بهالمنظر، حرام عليكم. بس يعني هذه انقاذ حياه فيها والله. يعني هاي فعلا الساتوريشن تاع نسبه الاكسجين في دمه قليله كثير. يعني هاي طبعا تشخص من قبل دكتور هاي الادوات ما اعتقد موجوده في الصيدليه، يعني هاي الدكتور بريسكريبشن يعني. طيب خلينا نبدا، يعني احنا هاي الحلول يعني قدرنا نحصل عليها. خلينا نبدا مع الماوث جارد كمان. الماوث جارد هذا شيء مهم كثير. بنحط طبعا هو الشخص نايم، وهذا بيسحب الفك للامام وبيمنع اللسان يرجع لورا وينخنق المريض وهو نايم. حلوله بسيطه كمان، لكن برضه للشخص يمكن يكون مش مريح كثير. بحطه هو اذا بدك تخيلي زي طقم الاسنان، الاشخاص اللي بحط هو نفس الفكره يعني، لكن بشد اللسان الى الامام وبشد الفك والحنك للامام، وبالتالي بيمنع الشخير. هذه من الحلول الحديثه بيعتبروها الناس هلا، لكنها فعليا لاشخاص لحالات محدده، مش لكل واحد بيشخر. والدكتور في كمان اللي هو مشد الذقن. مشد الذقن كمان هذا احد الاشياء اللي بتساعد انه الحنك ما يرتخي خلال النوم. معظم الاشخاص اللي بناموا عضلاتهم ترتخي بما فيها الحنك، بيرتخي لتحت، وبالتالي هذا كمان بيسوي شخير. فهي زي تربط الحنك. طب دكتور ما في مثلا ضرر على الصحه انه كده الفم دائما هو اذا كان منخاره فاتح وبتنفس ما في مشكله ابدا، ما في مشكله. طيب كمان في بعض السبرايز او البخاخات اللي بتخفف. عفوا خلينا نبدا مع البيلو. مخدات كمان بعض الاوضاع المعينه في النوم بتسوي شخير، فبنمنعها احنا بانه ياخذ مخده او وساده مريحه وينام فيها ويبطل يشخر. والبخاخ بخفف الاحتقانات اللي جوا، بسوي ديكونجستشن يعني، وبخليه يتنفس احسن. احنا مهم كثير الشخير بالاول يتشخص وبعدين يسوي المريض اللي بده اياه.
ما عندنا مشكله. يعني انت ما عندك، يعني احنا يعني شفنا في كثير حلول. طب انت يعني تنصح باي واحده اسهل واحده؟ هذول الدايليترز المؤقتين او الديسبوزبل، هذول مهمات كثير، لكن هو فعليا الحل الجذري دائما بيكون له علاقه بالجراحه. انت مع الجراحه؟ الحلول الجراحيه بتكون اسلم واريح للمريض. يعني انت تصوري هاي واحد بده يحط الماسك وينام، او طبعا هاي مخيفه، او يحط الجارد وينام. هذه اشياء مش هي بتنفع اذا في يعني مثلا تسرب غاز او شيء في البيت، برضه عنده زي الحرب الكيماويه عنده حلول. بس سريعا دكتور قبل الختام، يعني انت ذكرت على الجهاز الاول اللي هو لتشخيص الشخير. طب في بعض الناس يعني تشخر مثلا فقط اذا هي تعبانه او عندها مرهقه، يعني ما يكون شخير دائم، كيف ممكن تشخص هذول الشخير مش دائم، بيكونوش متعبين، يعني بيكون مره في الشهر او مره سهران او مره تعبان، ما بيكون متعب. بده نستنى لحتى يكون تعبان ونخليه يحط الجهاز مثلا، او بنخليه يحط الجهاز اكثر من ليله في الاسبوع ونشوف. لكن هم عاده هذه الاجهزه للاشخاص اللي بيشخروا دائما واللي عندهم كمان انقطاع في النفس وما بده يسوي شيء. شكرا دكتور على وجودك معنا. حبينا نشكر الدكتور أيمن فريحات، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة.